السلام عليكم خوتنا، مرحبا بكم في خمسة محلات original. شيخنا رانا في المحل تاع الرويبه خوتي، السلعة كاينه بقوة، même la promotion تاع الفيسا دي ماري مول جماعة في الرويبه. مشي معايا محل واش كاين السلعة اليوم انا في الرويبه خوتي. عندنا خوتي هادوما في sweat جاك جونز، عندنا خوتي في sweat جاك جونز، هادوما les pulls جاك جونز، هادو خوتي هادو دخلوا في الرويبه، كاين موديل خلاصو دخلوا اليوم خوتي. عندنا هاد ال gris خوتي، هاد تحب مالي السروال تاعي، تحب تدي السروال تاعو، تحب تدي تريكو وحده، هاني في ال marron تاعو، عاود دخل في ال noir تاعو، عاود دخل هدايا هذا marron. هاد la couleur دخل فيه خمسة les couleurs. عاود ثاني خوتي دخلت لنا عندنا ثاني هاو السروال تاعو محرز، هاو ديك السروال تاعو بلا quantité خوتي في خمسة حوانت، هاولي تحب تماريه مع ال pull الكحل يجي مع هاولي. هاولي يجي مع assorti ال S double XL. عندنا le gris هاولي تماريه مع ال tricot ال gris تاعو toujours. هاوليك مع ال gris. ها عندنا ثاني bleu من ال S double XL، pantalon مشانا ما شاء الله من ال S double XL le bleu تاعو. عندنا هذا la couleur راه شوف في ال vert. شاب هاد la لا. couleur الله يبارك. من ال S double XL، ال XS واقع من ال S XL. وعندنا ثاني هاد la couleur خاوتي. كاين اللي فيهم ال XS. هادو فلاكون تاع جوده تخرج منها هادو من محل. عندنا ثاني خوتي الفيستا خوتي اللي دخلتنا في دويره اليوم تاع 300، دخلتنا في دويره مقبله بدينا نبيعو فيها ما شاء الله. دوك السلعة ديالها في حانوت تاع رويبه. تاع الرويبه. la quantité خوتي عندنا بزيادة، ها la quantité خوتي في الرويبه عندنا بزيادة خوتي. تجي مور جماعة تلحق لنا السلعة ديال مور جماعة كان في خمسة حوانتنا مشاتنا ما شاء الله خوتي. هذه la quantité خوتي ماشي حبه ولا زوج ولا 10 ولا 20، quantité هاولي خوتي quantité عندنا بزيادة. ها جا منها quantité خوتي عندنا بزيادة بزيادة بزيادة. هاوليك الله يبارك. السلعة هذه خوتي راه في المحل تاع رويبه. دخلت الصباح في بوزريعه بدينا نبيعوا من عادة ثاني في جاك جونز. هذه خوتي خلصنا كاع. هذه عاود دخلتنا صباح في دويره، صباح بدينا نبيعوا من هذه في رويبه، دخلنا دوكا في رويبه. السلعة هذه خوتي اليوم تكون في حوانتنا كاع مول الجمعة. واش كنت تشوفوا السلعة هذه تاع جاك جونز اما في تريكو اما في البونطالون اما في الفيستا هذه اما في فيستا جاك جونز مول الجمعة. السلعة نبداو نبيعوا فيها في خمسة حوانتنا كاع. هذيك عندنا جاك جونز هذه خوتي، هذه مشاتنا ما شاء الله. هذه خوتي كانت في حانوت تاع رويبه خوتي. السلعة هذه مول الجمعة تكون في خمسة حوانتنا، حسبها مليح بزاف شابه خوتي من ال XS double XL. الله يبارك. السلعة خوتي بقوة، هذه السلعة في خمسة حوانتنا خوتي. وغدوه ان شاء الله سلعه جديدة training خوتي، training راهي لحقتني، training تاع الكابر لحقتني هاد اليومين. ترقبوني live عالمي في training هاد 3 يومين، ترقبوني في الحقل تاع training. عندي خوتي تاع training عندي حقل ماشي مصراحه. السلعة كاينه بقوة. مرحبا بكم في خمسة محلات وشيخنا مرجع مسحكم بقوة خوتي. نموت عليكم، السلام عليكم.